مرحبا أصدقائي، أسعد الله أوقاتكم. طبعا عندي هاي لوحة كانت هنا ملزوق عليها لزقة فدائما توقع، فاللي هي هاي مثل القماش شوفكم إياها، أو اللي هي هاي طبعا حطيت كنيساية على مود الكتابة ما تبين، فهاي ملزوقة هي هاي تلزق هسه هاي ملزوقة. فشلعت الصورة لهنا أو الكتابة وراح أشلع هذني البنات، ذني أشلحهن أسويهن تصير مثل هاي من تنشلع على مود أشيل هاي اللوحة القطعة هاي الفورميكا وألزقها وأرجع إن شاء الله أشوفكم شلون تصير. وهاي تكملة الفيديو. طبعا حطيت لهن صمغ وهذني الفخات أو مرابط أو ملازم كيفكم شو تسموهن سموهن، وكبستهن. طبعا صارهن يومين وهسه راح افتحهن واشدهن هنا واشوفكم شلون بعدين يصيرن. وخلصت هاي اخر شي رجعتهن مثل ما كانن، حطيت هذني البنات وهاي قبل طبعا كانت من هنا توقع تنشلع فتوقع مثل هيك تصير، فلزقتهن كلهن داير مداير وهسه صارن شنو جاهزات رجعهن بمكانهن. تحياتي لكم بالصحة والسلامة يا ربي.